بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أعزائي متابعي قناة أنامل البشرية، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عدنا إليكم من جديد وشرح جديد من سلسلة شروحات قناة أنامل البشرية. وقبل بداية الشرح بقدم امتناني لكل متابعي القناة الجادين، وبقدم عظيم احترامي وتقديري لأصحاب التعليقات الطيبة، وجزيل شكري لكل الأنامل الذهبية اللي دايما بتبادر بالضغط على زر إعجاب، وده طبعا بيزيد من تحفيزي على نشر المزيد، ويا رب دايما متجمعين على الخير. وأحب أعرف الجميع إن بقوم بتسجيل كل طلباتكم في التعليقات، وبوعدكم إن شاء الله ألبي كل طلباتكم قدر المستطاع. وطبعا برحب بالناس الجميلة اللي بتزور القناة لأول مرة وعملوا بالفعل اشتراك في القناة، وبقول لهم ما تنسوش تفعلوا زر الجرس علشان توصلكم كل فيديوهاتنا الجديدة. نبدأ الشرح على بركة الله. وده الموديل موضوع الشرح: 2 فستونة طايرة باللون البيج زائد فستونة موج البحر، ودي اللي باللون الأحمر. بنستخدم قماش 140 في 140، وكالعادة بنعمل مثلث، ولو ما عندكش فكرة عن عمل المثلث تقدر تطلع على فيديو تفصيلي في صندوق الوصف. بنحدد فتحة الحوض 40 سنتي، والقائم بتاع الكسرات 91 سنتي، والقائم المقابل للقائم بتاع الكسرات 110 سنتي، والدوران من تحت 75 سنتي. وبعدين بنقوم بتقسيم القائم بتاع الكسرات، اول كسره ما عندي فتحه الحوض 6 سم ونص، بعد كده الكسرات 13 سم، والكسره اللي عندي فتحه الحوض اللي عندي دوران من تحت 6.5 سم، يبقى معايا 6.5 سم فوق و6.5 سم تحت، وباقي الكسرات 13 سم. بعد كده بجيب قائم من القائمين بتوع الكسرات واجمعه على ماكينه الخياطه. ده الجزء المشار اليه بالسهم، ده الجزء اللي احنا بنجمعه حالا. واعمل حسابي ان الفارق بين الكسرات يكون 3 سم زي ما هو واضح على الشاشة. معلوم ان الفستونة لها قائمين للكسرات، جمعنا واحد بفارق 3 سم بين كل كسرة وكسرة، ودلوقتي بنجمع القائم التاني، لكن بنقوم بتجميعه فوق بعضه بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها، وده بيكون يدويا زي ما حضراتكم شايفين. بعد كده بناخد الشكل ده ونثبته على مكنة الخياطة بغرزة واحدة. وبعدين نقوم بتفريغ الكسرات، نسيب اول كسرة واخر كسرة ونقص الكسرات اللي ما بينهم. ودلوقتي انتهينا من تجميع وقص الفستونة، وجه دور المنديل. المنديل بيتقص من قطعة قماش 140 في 140، وبتقص كالتالي بالقياسات اللي هتظهر امام حضراتكم على الشاشة. بيكون قائم صغير وده بيساوي معايا 40 سنتي، والقائم العلوي وده بيساوي معايا 140 سنتي، والسقوط اللي هو على الشمال وبيساوي معايا 140 سنتي.
وبعد ما انتهينا من قص المنديل بنقوم بعمل تانية صغيرة للجزء المشار إليه بالسهم. ودلوقتي هنقوم بتركيب الفرنشة للجزء المشار إليه بالسهم، وبيكون تركيبه كالتالي: بنقوم بوضع الفرنشة ويكون ظهرها لفوق، وبعدين نقوم بوضع القماش ويكون وشه لفوق، ونراعي ان كريستالة الفرنشة تكون ناحية الشمال. وخياطة الفرنشة بالطريقة دي بتستوجب عدم شد القماش او شد الفرنشة، وبتكون حركة اليد مجرد توجيه او سنادة. وبعد ما بنتهي من بنطة الخياطة الأولى بعاود لنقطة البداية على نفس اتجاه القماش، وبقوم بإخراج أو إظهار الفرنشة من تحت عشان نخيط البنطة التانية. ودلوقتي أصبح وش الفرنشة لفوق لنفس اتجاه القماش، وأصبحت كريستالة الفرنشة ناحية اليمين. وعشان يكتمل الشكل النهائي للمنديل ويوافق الموديل اللي معانا النهاردة، بقوم بطيه على كف الإيد. وبعد الانتهاء من عملية الطي نقوم بتثبيتها على مكنة الخياطة دفعة واحدة. وبعدين نقوم بتفريغ الكسرات زي ما عملنا مع قائم كسرات الفستونة كما تقدم، وده تسهيلا لخياطتهم في بعض. السهم بيشير لموضع خياطة أماكن التفريغ اللي قمنا بيها في الفستونة والمنديل، وده الشكل النهائي للفستونة الطايرة ذات المنديل. وبيكون سقوطها من ناحية المنديل من 20 ل 30 سنتي، وده بيكون متوقف على راحة الكسرات. وده بيكون السقوط من 20 ل 30 سنتي. وبكده نكون وصلنا لنهاية شرح اليوم. انتظروني إن شاء الله يوم الخميس القادم نستكمل شرح باقي الموديل، وهيتضمن الشرح الجزء العلوي للموديل بالإضافة إلى فستونة موج البحر، وده الأهم. حتى ألقاكم على خير، دمتم في أمان الله وحفظه. كان معكم سلامة قيالة وقناة أنام البشرية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.